باص. يلا يا عمي العب. ايش؟ ليش بس ليش بتصيح يعني؟ ما ينفعش تصيح يا فلسطيني، انت فلسطيني لازم تضلك رافع راسك. ما ينفعش تصيح، قلنا لك انت فلسطيني لازم تضلك رافع راسك في العالي. صح ولا مش صح؟ قلت لك ما تصيحش. يلا يا سعودي. طب يلا يا سعودي، يلا يا فلسطين العب. يلا يا سعودي، هادي لي يلا عشان خاطرك يا فلسطيني. يلا ابراهيم العب. ليش شاب؟ ليش لعبت الشاب ابراهيم؟ ايش؟ ايه؟ ليش بتصيح؟ ليش بتصيح؟ ليش بتصيح؟ ايه؟ الوضع عندي صعب، الوضع عندي صعب، وين اروح مش عارف. ما تصيحش يا عمي. بصيح ايش؟ العب يلا. اوه طب يلا العب العب. الوضع عندي صعب. بعين الله يا غالي. بعين، بعين ربك بعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. من وين فلسطين انت يا غالي؟ من وين ما بدك، أنا من عند البنات هذول والشيوخ وال ايش 375. يلا complex كمان. يلا يا ابو ال complex، شكلك بتحب ال complex كثير انت. يلا. هذا السعودي بيحكي شو كلمة خلص. احسن احسن. اعطيني بنتك انت، اعطيني بنتك كاش، اعطيني بنتك بلاش. مش عندي البنت، عند هذا الجواكر. تركي الجواكر هذا. تركي سوري، مش تركي سوري. لا تركي يا زلمة. Turkish، مقيم تركي، مقيم تركي، هو سوري. سوري. اهلا وسهلا يا عمي، يتكلم يسمعنا صوت. طيب عم يخجل، عم يخجل. يخجل يا عمي. ضل السعود، ضل السعود مش ما سمعناش صوته. الله اكبر. طلع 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 النجاسة، طلع خد، طلع النجاسة، طلع النجاسة، خد يا نجس، خد. هاد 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 والله، هاد والله الي هذه. يلا بسيطة بسيطة. لا عادي، في غيرها، حاج تقلقش. الشيخ نزل ولا ما نزلش؟ ما نزلش الشيخ. ما نزلش، فيها خوف يعني هادي. بتلاقيه مع الصورة ومع السعودي هذا مش راضي يتكلم. خايف انا. ايوه ايوه ايوه. هينزل، هينزل لك الشيخ. بقول لك عارف ليش بقول لك؟ والله انك ظالم يا شيخ. ما انت أنا شايف كيس. لا مش انت، مش انت، مش انت السوري. طبعا معك الشيخ. هذا بضحك كيس. بضحك طب السعودي كيس ده. مبهدل. انا دور على اكياس الملانة يا راجل. خد خد خد، مش شبعان. انا ضل وقفت بديش، بدي افوت لك اياها هذه. يلا. مش شبعان، مش شبعان. انت بترجع نفس اللون كمان، دخيل ربك يا زلمه. سيبه يا راجل، يا راجل سيبه يا راجل. هذا السعودي. هذا سعودي. يلا. يلا فرش. عارف شو بلعب انا، عارف. عشان ما يتكلمش السعودي خليه. لو ما تكلم بيتكلم حاكل عنه انا. الله يا سوري، ربنا يطعمني بشيخ وازقيك اياه زقي هيك، واتبل لك اياه. والله لطعمك اياه. خوفتني، خوفتني بعضاتك يا سعودي. دير بالك هو عم يسمعنا بس مسكر السماعة. ما عارف، زقي له يا زقي يا حج. بيلعب كمبيوتر هاد. والله يا سوري لطعميك الشيخ دبل. صوته عورة في عضلاته. ماشي. مع انه في علي مسابقة بعد هادي، بس ما بدي، بدي اعيدها معكم. مسابقة ايش عليك؟ ترنيب. ايه؟ ترنيب. مسابقة ترنيب مع مين؟ ايه؟ باص. وين شلة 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 مع بعض. باص. باص باص باص. وين ابراهيم انت من فلسطين؟ اه. مو فلسطين من الضفة؟ باص. باص. لا من غزة. اهلا وسهلا، وين من غزة؟ باص. باص. من وين ما بدك. وين في غزة؟ تل الهوا. باص. باص. اهلا وسهلا يا غالي. اهلا فيك. وانت من وين؟ باص. من خان يونس. على راسي والله. باص. تسلم يا غالي. باص. شرقية ولا غربية؟ لا غربية. باص. أجل صار الأول هذا السوري. بقول لك ابو قناة هذا، بقول لك ابو قناة، بقول لك عنده قناة السوري هذا. عنده قناة؟ قناة جواكر. احنا بدنا قناة عن جد على راسه. هاي هاي تريكس. الله كومبلكس. عليكم. هاي 6. بسم الله الرحمن الرحيم. على السعودي، على السعودي، يلا. يلا على السعودي، يلا. ادعي لك يا ابراهيم. لا والله للسوري. ماشي يلا يا سعودي. خد الله يلعن. انا بدي اريحك من دين البنتات. كنت حاسس والله، والله حاسس، وحياتك اني حاسس. حياتك اني حاسس. اها ريح ريح. بضحك بضحك الهبل. بضحك ريح. الهبل. ريح ريح. بضحك بضحك لهبل. بضحك لهبل بضحك. الله هذه الي يا غالي. ليش هيك انت؟ بدنا نزعل مع بعض عاد. خليها الك هذه يا حبيبي، خليها الك يا عمري. احنا كلنا ريح. اصلا واللي وراها الي كمان. تقلقش، عشان هيك رميت الخمسة انا اصلا، وهذا الي كمان. ها لو انا سحبت منك لكلت هوا انا. ماشي ماشي ماشي، شوف العضل تبعك. يلا بقى. طيب ولو معي تكتر بري معاد خلاص. باص. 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 باص.